انا لاعب سكواش. اقسم بالله انا احترم قانون وقواعد سكواش. انا احترم الملعب ووظيفته. انا احترم المنافس واحرص على سلامته. انا احترم الحكم ولا اجادله او اتعدى عليه بالالفاظ. انا احسن من اهني الفائز واتمنى له التوفيق. انا لا استفز المنافس عند الخسارة. بل اشجعه لبذل المزيد من الجهد. انا احترم مضرب سكواش ولا صافح الحكم بعد المكسب او الخساره. انا لا اتخلى عن ابتسامتي واستمتع بكل وقت داخل الملعب. انا اساعد وانصح كل من يرغب في ممارسه لعبه الاسكواش. انا اكون مثل اعلى للرياضيين من خلال روحي الرياضيه واخلاقي الحميده. انا الاصغر، انا الاقوى، انا الاذكى، انا الامهر، انا الاكثر تحكما وبالرغم من ذلك لا اتخلى ابدا عن التواضع. انا